يوم 20 أكتوبر سنة 2010 إنتر ميلان بطل الثلاثية الأوروبية بيلاعب توتنهام في مجموعات دوري الأبطال، وبعد شوط أول إنتر ميلان بيتقدم فيه برباعية وبينهي الماتش إكلينيكيا. بيجي في الشوط الثاني لعيب عنده 21 سنة مركزه الأصلي ظهير أيسر وبيزلزل السان سيرو بعد ما بيسجل هاتريك في جوليو سيزر وتحت رقابة الأسطورة خافير زانيتي، علشان في آخر الماتش إنتر ميلان يكسب 4-3. لكن كل العالم ما بيركزش على الانتصار وبيركز على الشاب الويلزي اللي دمر واحد من أقوى الدفاعات في أوروبا لوحده، جاريث بيل، أسطورة لم تقدر. يوم 16 يوليو سنة 1989 من قلب مدينة كارديف في ويلز وبالتحديد في حي ويتشيرش بدأت حكاية الولد اللي هيدخل التاريخ، جاريث بيل. طفل مولود في أسرة عادية، والده اسمه فرانك كان بيشتغل في مدرسة كحارس، ووالدته ديبي كانت شغالة في التجارة. لكن المصير كان مخبيله حكاية مختلفة تماماً. في مدرسة إيجوليس نيويد الابتدائية وفي سن ال9 سنين جاريث بيقدر يلفت الأنظار وهو بيلعب في بطولة كرة قدم سداسية، ومن هنا كانت البداية علشان يظهر فريق ساوثهامبتون اللي شاف موهبة الولد الصغير ده لأول مرة. ومين كان بطل جاريث في الوقت ده؟ ما كانش أي حد، كان رايان جيجز، اللاعب الأسطوري في مانشستر يونايتد ومصدر إلهام لأي شاب ويلزي. في مدرسة ويتشيرش الثانوية جاريث ما كانش بس لاعب كرة قدم، ده كان رياضي شامل، لعب الرجبي والهوكي وحتى كان عداء سريع جدا. قدر وهو عنده 14 سنة بس إنه يجري 100 متر في 11.4 ثانية. السرعة دي كانت البداية لسلاحه القوي في الملاعب، لكن برضه موهبته الكروية كانت بتفوق زمايله، لدرجة إن مدرس التربية الرياضية جوين موريس اضطر إن هو يحط له قواعد خاصة، زي إن هو يلعب بلمسة واحدة وما يستخدمش رجله الشمال، الرجل القوية واللي كان بيلعب بيها، كل ده علشان يقدر يساوي الكفة بينه وبين زمايله. فانتوا متخيلين حجم الفرق اللي كان بينه وبين زمايله؟ ومع كده برضه كان بيتألق، ولما بقى عنده 16 سنة قدر يقود فريق مدرسته تحت ال 18 سنة للفوز بكاس كارديف. ومع نهاية المدرسة في 2005 خرج بيل بنتيجة ممتازة في مادة التربية الرياضية وتصنف كأفضل رياضي في المدرسة. وأستاذه موريس قال عنه وقتها إنه جاريث عنده عزيمة حديدية وشخصية تخليه يحقق كل اللي يحلم بيه، وإنه واحد من أكتر الأشخاص اللي استمتع بتعليمهم. وفي 17 إبريل سنة 2006 ولما بيل كان عمره 16 سنة و275 يوم بالظبط بيقدر يدخل التاريخ في كونه تاني أصغر لاعب في تاريخ ساوثهامبتون يشارك معاهم بعد سيو والكوت. وأول ظهور ليه كانت في مباراة ضد نادي ميلوول، الماتش اللي الفريق بيكسبه 2-0، ودي كانت البداية بس. ويوم 6 أغسطس جاريث بيل بيسجل أول هدف له في التشامبيونشيب، والجول ده كان بطريقة مميزة من ضربة حرة مباشرة ضد ديربي كاونتي في المباراة اللي بتخلص 2-2، علشان من بعدها الكل يتكلم على الولد اللي عنده مهارات خرافية في التسديد، الكلام اللي بيحفز بيل إن هو يظهر موهبته بشكل أكبر، وبيستمر في التألق وبيسجل ضربات حرة تانية زي اللي سجلها ضد نادي كوفنتري سيتي في ملعب السان ماري، وضد ويست بروميتش ألبيون بيشوط كرة كمان لكنها بتضرب في القائم، علشان يوصل رسالة واضحة إن جاريث بيل خطر حقيقي من أي ضربة حرة. مع دخول شهر ديسمبر سنة 2006 كان جاريث بيل سجل 5 أهداف وكلها بتثبت إنه هو لاعب غير عادي. سجل هدف تعادل في آخر الماتش قدام ساندرلاند وضربات حرة أسطورية ضد هال ونورويتش سيتي، الأداء اللي خلاه ياخد جايزة كارون جيمس من BBC كأفضل رياضي شاب في ويلز. وبعدها بشهور وتحديدا يوم 4 مارس سنة 2007 بياخد جايزة أفضل لاعب شاب في التشامبيونشيب. بعد أول سنة كاملة كلاعب محترف مع ساوثهامبتون وصفوه الصحافة المحلية بأنه موسم مش طبيعي. جاريث كان واحد من أكتر اللعيبة المبدعة في فريق ساوثهامبتون، بالرغم أنه هو كان بيلعب في مركز الظهير الأيسر، وحتى قدراته الدفاعية كمان تطورت بشكل كبير خلال الموسم. لكن للأسف نهاية مشواره مع ساوثهامبتون كانت صعبة، فبعد ما الساوث بيخلص الدوري في المركز السادس وبيتأهل للبلاي أوفس يوم 12 مايو سنة 2007 في ماتش نص نهائي البلاي أوف ضد ديربي كاونتي، بيل بيصاب في الشوط الثاني، الإصابة اللي منعته من إنه يشارك في ماتش الإياب، الماتش اللي الساوث بيخسره بضربات الترجيح وما بيقدروش يتأهلوا للبريمير ليج. وبكده بيل بينهي فترته مع ساوثهامبتون، فترة لعب فيها 40 ماتش، سجل 5 وصنع 11، وكل ده وهو لسه ما تمش ال 18 سنة.
25 مايو 2007 كان اليوم اللي اتغيرت فيه حياة جاريث بيل للأبد. جاريث وقع على عقد لمدة 4 سنين مع نادي توتنهام هوتسبير في صفقة كانت قيمتها بدأت ب5 مليون جنيه استرليني، لكنها كانت ممكن توصل ل10 مليون، وده بناء على عدد المشاركات اللي هيشاركها والنجاح اللي هينجحه مع الفريق. انتقال جاريث بيل لتوتنهام كان بداية فصل جديد في مشواره. النادي اللندني كان شايف فيه موهبة استثنائية، لعيب عنده القدرة ان هو يصنع الفارق في الملعب، والصفقات دي ما بتتعملش الا للاعبين اللي عندهم مستقبل مبهر. ومع توتنهام جاريث كان على ميعاد مع النجومية الحقيقية. التحدي بقى اكبر، المنافسة اصعب، لكن المهارات اللي عنده كانت جاهزة ان هي تخليه مش بس ان هو يواجه التحديات، لكن كمان يصنع التاريخ. ويوم 12 يوليو سنة 2007 بدأ فصل جاريث بيل مع توتنهام. أول مباراة له كانت ودية ضد فريق سانت باتريكس أتلتيك، ورغم إن هو خرج في الدقيقة 80 بسبب إصابة خفيفة، إلا إن الجماهير شافت لمحة من موهبته. لكن البداية الحقيقية كانت يوم 26 أغسطس سنة 2007 لما لعب أول مباراة رسمية مع توتنهام ضد مانشستر يونايتد في الأولد ترافورد. لكن جاريث كان مستعد وقدم مباراة كويسة. وفي المباراة الثانية له مع الفريق يوم 1 سبتمبر جاريث بيل بيعيش يوم ما يتنسيش لما سجل أول أهدافه مع توتنهام في تعادل مثير 3-3 ضد فولهام. الهدف اللي كان إعلان واضح إن جاريث بيل موجود علشان يصنع الفارق. بيل فضل يثبت نفسه ويخطف الأنظار، وسجل جول روعة من ضربة حرة ضد أرسنال في ديربي شمال لندن. وطبعا كلنا عارفين قيمة الجول اللي بيجي في ديربي شمال لندن، وبالجول ده بيل بيدخل قلوب جمهور السبيرز على طول. وبعد الماتش ده توتنهام بيستضيف ميدلسبرا في الوايت هارت لين في ماتش في كاس الرابطة، الماتش اللي جاريث بيل بيقدر يسجل فيه 3 أهدافه مع الفريق. وبقى واضح إن كل ماتش كان خطوة جديدة في بناء أسطورته. يوم 2 ديسمبر سنة 2007 كانت لحظة صعبة في مشوار بيل. مباراة ضد برمنغهام سيتي انتهت بإصابة قوية بعد تدخل عنيف من فابريس موامبا، وللأسف التشخيص كان مؤلم، تمزق في أربطة الكاحل الأيمن. الإصابة دي أجبرت جاريث على الغياب لفترة طويلة عن الملاعب، علشان في 11 ديسمبر جاريث يضطر ان هو يخضع لجراحة استكشافية. ومع مرور الاسابيع اتضح ان الموسم انتهى بالنسبة له. والمدير الرياضي لتوتنهام داميان كومولي صرح وقتها ان حتى لو الكاحل بتاع بيل كان يقدر يتعافى قبل نهاية الموسم، ما كانوش هيرجعوه يلعب في الموسم ده تجنبا لتكرار الاصابة مرة تانية. وان هو عارف ان جاريث محبط طبعا، لكنه لسه صغير، واننا بنعمل الافضل لمستقبله. لكن كلنا عارفين ان الابطال دايما بيرجعوا. وفي اول أغسطس سنة 2008 بيل كان جاهز للرجوع للملاعب مرة تانية، وفي نفس الشهر بيجدد عقده مع توتنهام ل4 سنين جديدة، وكانت إشارة واضحة على ثقة توتنهام فيه. موسم 2008-2009 كان مختلف تماما، وجاريث بيقدر يشارك في 30 مباراة في كل البطولات، وخلاص بدأ يثبت رجله في التشكيلة الأساسية. لكن في شهر أكتوبر جاريث بيل بياخد أول كارت أحمر في تاريخه في الماتش اللي الفريق بيخسره 2-1 قدام ستوك سيتي. لكن جاريث بيل ما استسلمش، وفي الموسم ده توتنهام بيتأهل لنهائي كاس الرابطة ضد مانشستر يونايتد، وجاريث بيل بيلعب أول نهائي في مسيرته بعد ما بيدخل بديل في الدقيقة 98 في الوقت الإضافي لما كان الماتش 0-0. النتيجة اللي الماتش بيفضل عليها لحد ما الماتش بيوصل لضربات الترجيح، ولسوء حظ بيل توتنهام بيخسرها وبيفشل في الحفاظ على لقبه. في شهر يونيو سنة 2009 جاريث بيل بيواجه تحدي جديد في مسيرته، إصابة في الركبة. الإصابة اللي أجبرته على الخضوع لجراحة بتبعده عن الملاعب لأكتر من شهرين، وبناء عليه بيفوتوا فترة الإعداد للموسم الجديد. وكان المتوقع إن هو هيغيب عن الأسابيع الأولى من موسم 2009-2010، وبيرجع جاريث بيل للملاعب مرة تانية يوم 26 سبتمبر سنة 2009 لما شارك كبديل في الدقيقة 85 في الماتش اللي بيخلص 5-0 لتوتنهام على بيرلي. والحاجة الغريبة إن رغم مرور سنة على وجود جاريث بيل مع توتنهام، دي كانت أول مرة يشارك وتوتنهام يكسب، لأن الفريق كان بيمر بسلسلة طويلة من النتائج السلبية، والماتشات اللي كان الفريق بيكسبها كان جاريث بيل بيكون مصاب. رغم صعوبة اللعب كأساسي بسبب تألق بنوا إيكوتو باك شمال توتنهام، بتيجي فرصة لبيل إن هو يلعب بسبب إصابة إيكوتو، والمدرب هاري ريدناب ادى جاريث فرصة اللي بتكون نقطة التحول في مسيرة بيل، وبيقدر يحقق أول انتصار له كأساسي في الدوري يوم 26 يناير سنة 2010 في الماتش اللي كان ضد فولهام في الجولة ال 23. وفي شهر
شهر إبريل سنة 2010 جاريث بيل وصل لقمة مستواه في الموسم ده، سجل هدف الفوز في ديربي شمال لندن ضد أرسنال في الجولة ال 34، وبسبب الانتصار ده أرسنال بيخرج من سباق اللقب. وبعدها ب3 أيام بيسجل الجون الثاني وهدف الانتصار على البلوز تشيلسي متصدر الدوري والفريق اللي هيقدر يحسم اللقب في الآخر. والأداء المميز ده خلاه ياخد جايزة لاعب الشهر في الدوري الإنجليزي. ويوم 5 مايو سنة 2010 توتنهام بيلاعب مانشستر سيتي في ملعب الاتحاد، والسبيرس بيقدروا يكسبوا 1-0 برأسية بيتر كراوتش علشان رسمياً توتنهام يتأهل لدوري الأبطال لأول مرة من سنة 62. وكمكافأة على مساهمته الكبيرة في تأهل الفريق لدوري الأبطال، النادي بيجدد وبيعدل عقد جاريث بيل في شهر مايو، وصاحب ال 21 سنة هيكون على ميعاد للمشاركة في البطولة الأكبر في أوروبا مع السبيرس في الموسم الجاي. مع بداية موسم 2010-2011 جاريث بيل بيبدأ الموسم بكل قوة، وبيسجل جولين الفريق على ستوك سيتي في الجولة الثانية في الماتش اللي السبيرس بيكسبوا 2-1، والجون الثاني في الماتش ده اللي كان من فولي ولا أروع بيتم اختياره كأفضل هدف في الشهر. وبعدها بيقدم أداء خرافي في تصفيات دوري أبطال أوروبا، وبيصنع ال4 أهداف اللي سجلوهم السبيرس في شباك نادي يانج بويز السويسري. وأول أهداف بيل في دوري الأبطال جت ضد نادي تيفنتي الهولندي في فوز الفريق 4-1. وكل اللي فات كان كوم، ويوم 20 أكتوبر سنة 2010 كان كوم تاني، اليوم اللي بيل قدم نفسه مش لإنجلترا بس ولكن لأوروبا كلها، لما بيقدم أداء تاريخي في الماتش ضد إنتر ميلان في السانسيرو بعد ما سجل هاتريك في شباك بطل أوروبا والحارس جوليو سيزار. الماتش اللي رغم خسارة توتنهام له 4-3 إلا إن جاريث كان حديث العالم، وفكرة إنه ياخد الكرة من على الجنب الشمال ويجري بيها بكل ثقة ويعدي من مدافعين بحجم زانيتي ومايكون ووالتر سامويل ويحط جولين بنفس الطريقة، فده كان دليل واضح على قوة شخصية الشاب الويلزي ده. وفي ماتش الإياب ضد الإنتر في لندن بيل بيقدر يكرر أداؤه المبهر، والمرة دي بصناعته الهدفين بيساهموا في فوز تاريخي لتوتنهام على إنتر ميلان بطل أوروبا 3-1. أداؤه المبهر ده خلاه ياخد جايزة أفضل رياضي في ويلز سنة 2010. ويوم 20 نوفمبر سنة 2010 بيل بيقود السبيرس الفوز وريمونتادا تاريخية على أرسنال في ملعب الإمارات. فبعد ما كان الفريق خسران 2-0 في الشوط الأول، في الشوط الثاني بيل بيقود الريمونتادا اللي بدأها بهدف تقليص الفارق، ومن بعدها السبيرس بيقدر يسجل هدفين، وبيكون أول انتصار للسبيرس على ملعب أرسنال من سنة 93، وأول انتصار لتوتنهام على ملعب الإماريتس. توتنهام قدر ينهي مجموعات الأبطال في الصدارة في واحدة من أكبر مفاجآت دور المجموعات. ومش بس كده، توتنهام بيقع حظه مع عملاق إيطالي تاني، والمرة دي إي سي ميلان في دور ال16، والسبيرس بيفوز فوز تاريخي في السان سيرو على الميلان بنتيجة 1-0 عن طريق بيتر كراوتش، وبيقدر يحافظ على الهدف ده في لندن والإياب بيخلص 0-0 علشان توتنهام يكمل توهجه في أوروبا ويتأهل لدور الثمانية. لكن رحلة الحصان الأسود للبطولة بتقف في ربع النهائي قدام ريال مدريد. موسم ممتاز لبيل قدر يشارك فيه في 41 مباراة، سجل فيهم 11 وصنع 10 رغم كونه لاعب نص ملعب. اللي كان مميز في بيل إنه كان بيتألق في الماتشات الكبيرة بشكل ملفت، ودايما بيكون موجود لما الفريق بيكون محتاجه. وموسم 2011-2012 كان بداية تألق جاريث بيل بشكل مختلف تماما. فيوم 24 سبتمبر سنة 2011 بيل بيسجل أول أهدافه في الموسم ضد ويجان أتلتيك، والماتش انتهى بفوز توتنهام 2-1. وبعدها على طول بدأ يزود حصيلة أهدافه بهدفين حلوين قوي قدام كوينز بارك رينجرز اللي خلوا الجمهور في حالة انبهار. ويوم 3 ديسمبر سنة 2011 بيل سجل هدف جميل ضد فريق بولتون، وبنشوفه بعد الهدف بيحتفل بطريقة مؤثرة لما رفع الجزمة بتاعته اللي كان مكتوب عليها رسالة عزاء لجاريث بيل لاعب ومدرب منتخب ويلز السابق اللي توفى يوم 27 نوفمبر. اللحظات دي كانت بتأكد إن بيل مش بس لاعب موهوب، لكنه كمان شخص عنده قيم ووفاء لأساطير بلده. المشاركات التهديفية لجاريث بيل كانت قاعدة بتعلى من موسم للتاني، وبنشوفه في موسم 2011-2012 بيلعب 42 ماتش، بيسجل 12 وبيصنع 16، منهم 13 صناعة في الدوري الإنجليزي، كتاني أفضل صانع ألعاب في الدوري
الدوري بعد ديفيد سيلفا، وكان واضح ان وجود جاريث بيل شوية كظهير ايسر وشوية في نص الملعب مش مخلينا نشوف قدراته الهجومية الفتاكة بشكل واضح. ومع رحيل المدرب هاري ريدناب وتعيين مكانه أندريا بيلاس بواش، جاء الوقت اللي هنشوف فيه جاريث بيل في نسخة الجناح الأيسر المرعبة. موسم 2012-2013 كان مليان تغيرات لبيل، فبيقرر يغير رقم التيشيرت بتاعه من 3 ل 11، وقالها بكل ثقة إن أنا ما بقتش ظهير أيسر، وإن أنا عايز ألبس رقم كبير من الأرقام الهجومية. وفعلا بيل بياخد الرقم 11 وبيبدأ بيه الموسم. أول أهدافه في الموسم كانت ضد فريق ريدنج، وبعدها بيسجل هدف عالمي في فوز تاريخي على مانشستر يونايتد في الأولد ترافورد، وده كان أول انتصار لتوتنهام هناك من سنة 89. وفي البوكسينج داي جاريث بيل بيعمل حاجة كبيرة، أول هاتريك ليه في الدوري ضد أستون فيلا، وكانت الأهداف دي علامة على إنه بقى واحد من أخطر اللاعبين في العالم. وفي شهر فبراير سنة 2013 بيسجل هدفين خرافيين من ضربات حرة ضد نادي ليون الفرنسي في الدوري الأوروبي، الماتش اللي بيخلص بنتيجة 2-1 للسبيرس. وبما إننا ذكرنا الماتش ده فلازم نذكر طبعا الجول بتاع ليون الوحيد في الماتش اللي كان واحد من أجمل الأهداف في سنة 2013، الجول اللي بيسجله المدافع صامويل أومتيتي في شباك حارس توتنهام براد فريدل. وبالرجوع لجاريث بيل، فبيل قدر يسجل على 14 فريق من ال19 اللي مع توتنهام في الدوري، وسجل في كل الكبار ما عدا تشيلسي اللي لعب ضدهم مرة واحدة بس في الموسم. بيل مستواه شهد تطور خيالي من مباراة للتانية، وكله كان عارف انه صعب يكمل مع السبيرس اكتر من كده، خاصة مع اهتمام النادي الملكي بخدماته. فبيل حب يعمل موسم للتاريخ ويسيب له جمهور السبيرس ذكرى ما تتنسيش. ففي يوم 25 فبراير سنة 2013 توتنهام اللي في المركز الرابع بيلعب ويست هام في ديربي لندني صعب على السبيرس، لأن الماتش كان بيتلعب على البولينج جراوند معقل نادي ويست هام. توتنهام بيتأخر في النتيجة 2-1، والماتش بيقرب للهامرز أكتر وأكتر، لكن بيل بطل الرواية وفي آخر ربع ساعة بيقلب الترابيزة على الشواكيش وبيهدي السبيرس انتصار غالي بيطلع بيهم للمركز الثالث في الدوري. شهر مارس 2013 كان شهر الدربيات والماتشات الكبيرة، وبيل اللي كان دايما على الموعد في الأحداث المهمة بيسجل هدف حاسم ضد أرسنال، وبيقدم مباراة أسطورية ضد إنتر ميلان في الدوري الأوروبي لما بيسجل هدف وبيصنع فرص كتير وكان نجم اللقاء بلا منازع. لكن في شهر إبريل بتيجي إصابة لبيل وخلت الكل يقلق، لكن بالرغم من كده بيل بيرجع بسرعة وبيسجل جول وبيصنع غيره ضد مانشستر سيتي في ماتش كبير جدا لتوتنهام. ومع نهاية الموسم بيل عمل حاجة محدش عملها قبله غير كريستيانو رونالدو، وهو انه يكسب جايزة افضل لاعب في الدوري وافضل لاعب شاب وافضل لاعب من رابطة الصحفيين، وكل ده في موسم واحد. في شهر مايو بيل بيسجل هدف حاسم ضد فريقه القديم ساوثهامبتون، وهدف خرافي في الدقيقة 90 ضد ساندرلاند في الجولة الأخيرة من الدوري وماتشه الأخير مع السبيرس. لكن للأسف الجول ده ما كانش كفاية علشان توتنهام يتأهل لدوري الأبطال، وبتقف مع الفريق على نقطة واحدة، وب21 جول كتالت هدافين الدوري و4 اسيستات في 33 ماتش. بتنتهي رحلة جاريث بيل مع توتنهام اللي تحول فيه من شاب موهوب لواحد من أفضل اللاعبين في العالم، علشان يبدأ رحلة جديدة والمرة دي مع العريق الملكي ريال مدريد. بيوصل جاريث بيل لأسبانيا وتحديداً في العاصمة مدريد في شهر سبتمبر سنة 2013. صفقة جاريث بيل لريال مدريد كلفت خزاين النادي 101 مليون يورو علشان بيل رسمياً يكون أغلى لاعب في تاريخ كرة القدم، على مدريد بعد ما بيتخطى رقم كريستيانو رونالدو القياسي اللي كان ب 94 مليون يورو لما ريال مدريد اشتراه من مانشستر سنة 2009. وبيل بياخد الرقم 11 وبيتم تقديمه في ملعب السانتياغو برنابيو وسط حضور جماهيري كبير اللي جم علشان يرحبوا باللاعب. وبيل بيقص شريط أهدافه مع ريال مدريد يوم 14 سبتمبر سنة 2013 في الماتش اللي كان ضد فياريال لما بيسجل في الدقيقة 38، لكن لسوء حظه بيصاب في الشوط الثاني وبيخرج من الملعب في الدقيقة 61. بيل عانى من كام إصابة كده في أول موسم له مع ريال مدريد، لكنها ما غيبتهوش عن ماتشات كتيرة في الموسم ده. وبيل بيشارك خط الهجوم مع كريستيانو رونالدو وكريم بنزيما
علشان يشكلوا ثلاثي من أحسن الثلاثيات الهجومية في تاريخ كرة القدم. ويوم 26 أكتوبر سنة 2013 جاريث بيل بيلعب أول كلاسيكو في مسيرته، وفي الناحية التانية برضه كان أول كلاسيكو لنيمار، اللاعب اللي الناس كانت متوقعة إنه هيكون في منافسة مع جاريث بيل على جايزة أفضل لاعب في العالم في المستقبل. وبرشلونة بتقدر تحسم الكلاسيكو بثنائية نيمار وأليكسيس سانشيز علشان برشلونة تحافظ على الصدارة وريال مدريد يرجع للمركز الثالث ورا أتلتيكو مدريد. لكن وبعدها ب4 أيام ثلاثية البي بي سي الفتاكة بتدمر إشبيلية 7-3، بنزيما بيسجل 2 وجاريث بيل 2 وكريستيانو بيسجل هاتريك. وبعد الماتش ده الإعلام الأسباني بينهال بالإشادات على جاريث بيل اللي أطلق عليه لقب المدفع. ومن هنا بيبدأ بيل يحط بصمته. في شهر نوفمبر جاريث بيل بيسجل أول هاتريك له مع ريال مدريد ضد بلد الوليد، والهاتريك اللي سجله كان مثالي، جول بالراس وجول تاني باليمين وجول بالشمال، وبيصنع كمان في الماتش ده جول لبنزيما. وأداؤه المذهل في الشهر ده خلى كل الناس تتوقع إن دي بداية أسطورته مع ريال مدريد. يوم 26 فبراير سنة 2014 جاريث بيل لعب ماتش من أحسن ماتشاته مع ريال مدريد، الماتش اللي كان في ذهاب دور ال16 في دوري الأبطال ضد شالكة، اللي جاريث بيل بيسجل فيه هدفين في فوز الفريق 6-1. وبعدها بأسابيع وتحديدا يوم 2 إبريل بيسجل في ربع النهائي ضد بوريسيا دورتموند في الماتش اللي ريال مدريد بيكسبه 3-0 علشان حصيلته التهديفية في التشامبيونز ليج توصل ل5 أهداف. ورجوعا للدوري الأسباني فجاريث بيل بيستمر في التألق وبيسجل 4 أهداف في 3 ماتشات على التوالي ضد رايو فاليكانو وريال سوسيداد وألميريا، الأداء اللي أكد بيه إنه مش بس لاعب لدوري الأبطال لكنه كان نجم كمان في الليجا، الأداء اللي أكد بيه إنه هيكون واحد من نجوم الموسم. ويوم 16 إبريل سنة 2014 بيجي وقت نهائي كأس الملك ضد برشلونة، وبنشوف لحظة من أكتر اللحظات الخالدة في مسيرة جاريث بيل. ريال مدريد مفتقد لخدمات كريستيانو رونالدو اللي ملعبش الماتش بسبب الإصابة، المهمة صعبة على ريال مدريد وبرشلونة أقرب للتتويج بالبطولة. ريال مدريد بيقدر يسجل في الدقيقة 10 عن طريق دي ماريا، وبعدها وفي الشوط الثاني مارك بارترا بيسجل جول التعادل، والماتش بيوصل للدقيقة 85 ولاعيبة الفرقتين كانوا في قمة الإرهاق. بيل بيقرر في غياب كريستيانو رونالدو إنه يكون نجم الفريق، وبيعمل انطلاقة بسرعة خرافية لدرجة إن هو بيخرج بره الملعب علشان يتخطى المدافع مارك بارترا وبيوصل للحارس بنتو وبيسجل الهدف الثاني اللي بيه بيتوج ريال مدريد بكأس الملك. هدف عبقري زي ما وصفه تشابي ألونسو بإنه حاجة عمره ما شاف زيها. وحتى جاريث بيل بعدها قال إنه كان لازم يلف حوالين بارترا ويخرج بره الملعب علشان يعمل كده. ومدرب برشلونة في الوقت ده جيراردو مارتينو اتكلم على جاريث بيل وقال إنك صعب تشوف لاعب بيجري بالشكل ده في الوقت ده من الماتش. الهدف ده كان رقم 20 لبيل في الموسم وأول هدف ليه في مباراة الكلاسيكو، لكن طبعا الأهم إنه كان هدف حسم لقب الكاس لريال مدريد، واللي بيه بيأكد مكانه كنجم حقيقي في الفريق. كلام وإشادات ومدح كتير لجاريث بيل في الموسم الأول خلاه متحمس أكتر وأكتر لأهم ماتش في السنة، نهائي دوري الأبطال يوم 24 مايو. ولأن ماتشات بالحجم ده هي اللي بتصنع الأساطير، جاريث بيل بيثبت مرة تانية إن هو لاعب الماتشات الكبيرة. فبعد ما أتلتيكو مدريد بيتقدم في النتيجة في الشوط الأول، سيرجيو راموس بيقدر يسجل هدف التعادل للميرينجي قبل دقيقتين من نهاية الماتش علشان المباراة توصل للوقت الإضافي. وبعد شوط إضافي أول بيخلص على نفس النتيجة، في الشوط الإضافي الثاني وتحديدا في الدقيقة 110 جاريث بيل بيسجل الهدف الثاني لريال مدريد، هدف البطولة والهدف اللي بيفتح الماتش علشان ريال مدريد يقدر يكسب 4-1، وريال مدريد بطل لذات الأذنين للمرة ال10. وجاريث بيل بيكون أول لاعب ويلزي يسجل في نهائي الأبطال علشان ينهي أول موسم له مع ريال مدريد بشكل مثالي، موسم قدر يسجل فيه 22 هدف ويصنع 19 في 44 ماتش لعبهم في كل البطولات، وبيكون جزء من ثلاثي البي بي سي الهجومي اللي بيسجل 97 هدف في الموسم.
بيبدأ بيل موسم 2014-2015 بشكل قوي وبهيئة جسمانية مختلفة تماماً عن السنين اللي فاتت، لأنه كان عارف إن الالتحامات البدنية هتزيد عليه أكتر بعد ما أثبت للعالم كله إنه تهديد حقيقي على أي دفاع والكرة في رجله. بيبدأ الموسم وبيل بيساهم بأسيست في فوز الريال 2-0 على إشبيلية في السوبر الأوروبي اللي اتلعب في كارديف، المكان اللي اتولد فيه اللاعب الويلزي. وكريستيانو رونالدو ذات نفسه وصف أداء بيل بإنه كان أداء مذهل، وبعدها بأيام بيسجل أول أهدافه في الموسم ضد ريال سوسيداد. وفي شهر سبتمبر جاريث بيل بينفجر مرة تانية وبيسجل هدفين في فوز كاسح بنتيجة 8-2 على ديبورتيفو لاكارونيا. ريال مدريد بيسافر المغرب في شهر ديسمبر للمشاركة في كأس العالم للأندية، وجاريث بيل بيتألق في الماتشين اللي لعبهم ريال مدريد في البطولة، وبيسجل في السيمي فاينال ضد كروز أزول المكسيكي وفي النهائي ضد سان لورينزو الأرجنتيني. وريال مدريد بيتوج بكأس العالم للأندية. لكن الموسم بالنسبة لبيل ما كانش كله وردي. ففي يناير سنة 2015 جمهور الريال انتقد بيل في ماتش ضد اسبانيول لأنهم كانوا شايفينه أناني في الماتش ده، وإنه جات له كذا فرصة إن هو يعمل باص لرونالدو أو بنزيما وكان بيفضل إن هو يشوط. لكن المدرب كارلو أنشيلوتي بيدافع عنه، لكنه بيواجه صعوبات كبيرة مع الجمهور طول الموسم، خاصة كمان بعد إصابته في عضلة السمانة في إبريل ضد مالاجا. ريال مدريد بيتعادل ضد فالنسيا في الجولة 36 علشان تتبخر أحلامه في التتويج بالليجا اللي بتحسمه برشلونة في الجولة اللي بعدها. وب17 جول و12 أسيست في 48 ماتش، بيل بيقفل تاني صفحاته مع ريال مدريد بموسم متوسط، وعلى أمل إن الموسم اللي بعده يكون أفضل. في شهر سبتمبر سنة 2015 جاريث بيل بيستعيد تألقه مرة تانية مع ريال مدريد في ماتش ضد ريال بيتيس اللي بيل بيسجل فيه هدفين اللي بيهم بيرفع السجل التهديفي للثلاثي الهجومي كريستيانو وبيل وبنزيما ل 200 جون من وقت ما بدأوا يلعبوا مع بعض سنة 2013. وفي شهر ديسمبر بيل بيعمل حاجة ما كررهاش كتير في مسيرته، بيسجل سوبر هاتريك في فوز تاريخي للريال 10-2 على رايو فاليكانو. وبعدها بشهر في أول ماتش تحت قيادة المدرب الجديد زين الدين زيدان بيسجل هاتريك جديد في فوز كاسح 5-0 على ديبورتيفو لاكارونيا. لكن للأسف الإصابات ما كانتش بتسيب جاريث بيل في حاله، وفي شهر يناير سنة 2016 بيتعرض لإصابة في عضلة السمانة، الماتش اللي جاريث بيل بيسجل فيه هدف قبل ما يتصاب. ومع رجوع بيل في شهر مارس بيشارك كبديل في فوز الريال 7-1 على سيلتا فيجو، وبيكون هو صاحب الهدف الأخير للريال. واستمرارا لكتابة التاريخ، ففي شهر مارس برضه جاريث بيل بيسجل هدفه رقم 43 في الليجا في الماتش اللي كان ضد إشبيلية، اللي بيعدي رقم جاري لينيكر كأكتر لاعب بريطاني يسجل أهداف في الدوري الأسباني. وبعدها بأيام بيسجل هدفين في ريمونتادا رهيبة ضد رايو فايكانو لما الريال بيقلب تأخره 2-0 للفوز 3-2. ريال مدريد للمرة التانية في آخر 3 سنين بيتأهل لنهائي دوري الأبطال علشان يلاعب غريمه المدريدي الروخي بلانكوس أتلتيكو مدريد في ماتش بيدخلوا النادي الأحمر والأبيض للانتقام من خسارة نهائي 2014. وفي النهائي بيل بيلعب أساسي وبيصنع هدف سيرجيو راموس الوحيد للريال في الماتش. وبعد ما أتلتيكو مدريد بيتعادل الماتش بيوصل للوقت الإضافي ومن بعده ضربات الترجيح. ولأن في ليالي الأبطال لا مثيل للريال، بيل بيكون واحد من الخماسي المدريدي اللي سجل في الضربات علشان النادي الملكي يتوج بال11 وتاني ألقاب دوري الأبطال لجاريث بيل. وتكملة للموسم المميز، فجاريث بيل بيقود منتخب ويلز لإنجاز تاريخي وغير مسبوق بتأهلهم لنص نهائي اليورو في صيف 2016 بعد ما بيسجل في سلوفاكيا وإنجلترا وروسيا. وفي أكبر مفاجآته البطولة بيقود منتخب بلاده لإقصاء الجيل الذهبي للمنتخب البلجيكي من دور الثمانية. وسبب المفاجأة إن المنتخب البلجيكي كان من أكبر المرشحين للفوز بالبطولة في النسخة دي. موسم ممتاز بيستحق عليه إنه يكون في المركز السادس في جائزة الكرة الذهبية. في شهر أكتوبر سنة 2016 بيل بيجدد عقده مع ريال مدريد، ومن بعد التجديد قصة بيل مع الريال بتتغير تماما. رغم إن بيل كان عنده 27 سنة، لكن الإصابات استمرت معاه طول الموسم وغاب عن أكتر من نص الماتشات لحد ما رجع بعد غياب طويل وشارك كبديل في نهائي دوري الأبطال 2017 وتاني النهائيات الأوروبية اللي جاريث بيل بيلعب فيها في كارديف. والريال وبالتخصص بيقدر يكسب يوفنتوس 4-1 علشان بيل يضيف لقب ثالث لدوري الأبطال في مسيرته. موسم ريال مدريد بيقدر يحسم فيه لقب
لاليجا الأول من سنة 2012، لكن خلال الموسم ده بيل ما كانش مؤثر في أي بطولة من البطولات اللي أخدها الفريق. ورغم إصابات الكاحل والسمانة المتكررة، بيل قدر إنه يأدي في موسم 2017-2018 بشكل بيرجع التفاؤل مرة تانية في عودة قوية للقافلة الويلزية. بيسجل 21 وبيصنع 7 في 29 ماتش في مختلف البطولات. وأبرز ماتش البيل في الموسم ده كان وبلا شك نهائي دوري الأبطال اللي الريال بيلعبه للمرة الثالثة على التوالي بقيادة زين الدين زيدان. بيل بينزل كبديل والماتش 1-1 في الدقيقة 61 وما بيحتاجش غير دقيقتين بس، وبيسجل أجمل باكورد بالرجل الشمال في تاريخ دوري الأبطال. وبعدها بشوية بيسجل هدف رصاصة الرحمة بعد غلطة من حارس ليفربول لوريس كاريوس. علشان وللمرة المليون بيل بيأكد للعالم كله إنه لاعب الماتشات الكبيرة، وإن مهما كانت فورمته فلا خلاف على جودته. قبل بداية موسم 18-19 أسطورة ريال مدريد كريستيانو رونالدو بيمشي من الفريق وبيروح يوفنتوس، فكان المتوقع إن جاريث بيل هو اللي هيكون النجم الأول في الفريق. ومش كريستيانو رونالدو بس اللي بيمشي، لكن كمان المدرب زين الدين زيدان بيمشي وبيجي مكانه جوليان لوبيتيجي في صيف 2018 علشان تكون مرحلة جديدة في مشوار جاريث بيل مع ريال مدريد. بدايته في الموسم ده كانت واعدة جدا. في شهر أغسطس سنة 2018 بيل لعب كل الماتشات وسجل أهداف مهمة ضد ختافي وجيرونا علشان ياخد جايزة أحسن لاعب في الشهر في ريال مدريد. وفي شهر ديسمبر سنة 2018 بيل بيقدر يدخل التاريخ مرة تانية بعد ما بيسجل هاتريك في ماتش نص نهائي كأس العالم للأندية ضد فريق كاشيما أنتلرز الياباني، علشان يكون واحد من 3 لعيبة بس اللي يسجلوا هاتريك في البطولة. واللعيبة اللي عملت كده قبله هم كريستيانو رونالدو ولويس سواريز. وفي البطولة دي كمان بيل بيكون 3 لاعب يسجل في 3 نسخ مختلفة من البطولة بعد كريستيانو رونالدو وليونيل ميسي. الأداء ده خلاه ياخد جايزة الكرة الذهبية كأفضل لاعب في البطولة بعد ما الريال بيقدر يكسب العين في النهائي 4-1. وفي شهر فبراير سنة 2019 بيل بيوصل لإنجاز جديد لما بيسجل هدفه ال100 مع ريال مدريد في الماتش ضد أتلتيكو مدريد اللي الفريق بيكسبه 3-1. لكن الحدث الأبرز في الماتش ده ما كانش انتصار الريال في الديربي، ولكنها بتكون احتفالية جاريث بيل بالهدف اللي استفزت كل جمهور أتلتيكو. قبل بداية موسم 19-20 الكلام عن رحيل بيل كان في كل مكان، وده طبعا بسبب إصاباته الكتير وإنه اتشاف كذا مرة بيلعب جولف في أوقات ريال مدريد كان بيلعب ماتشات في الدوري، وده عمل مشاكل كبيرة بينه وبين الجمهور اللي كان زي ما نقول كده شايفه بيتدلع. وبيل كان قريب جدا من الانتقال لنادي صيني، لكن الصفقة اتلغت في آخر لحظة علشان بيل يستمر مع الريال لحد ما بيجي يوم 19 نوفمبر سنة 2019 اللي غير كل حاجة في مسيرة جاريث بيل. بيل بيروح مع منتخب ويلز في التصفيات النهائية المؤهلة ليورو 2020، وبعد ما بيقود المنتخب الويلزي لتأهل تاريخي تاني على التوالي لليورو بعد ما بيكسبوا المجر 2-0، بيل بيتصور بعلم مكتوب عليه ويلز جولف مدريد in that order، بما معناه يعني ان ويلز تيجي الأول وبعدها الجولف وبعدها ريال مدريد، علشان يبرز للإعلام كله ان هو ما بقاش مهتم انه يلعب مع ريال مدريد، وان حتى لعب الجولف بالنسبة له بقى أولوية على إنه يرجع يلعب معاهم. والموضوع طبعا بيتفهم كده لأن بيل كان بقاله أكتر من 40 يوم مصاب، ولما رجع يلعب مع ويلز على طول. ودي زي ما بنقول كده كانت القشة اللي قسمت ظهر البعير، وعلاقته بالنادي بتتدمر بشكل كامل. بيل من بعدها بقى بياخد دقايق أقل وما بقاش مرحب بيه في صفوف الفريق، والجمهور بيطلب رحيله في أقرب وقت. بيل بيفقد حب الجمهور وكان عارف إن وقته خلص معاهم، رغم إن لسه باقيله 2 في عقده. ولأن حب الجمهور هو أهم جزء في كرة القدم، بيل بيوافق على إنه يرجع مرة تانية للمكان اللي بدأت فيه قصته المميزة. جوزيه مورينيو مدرب السبيرز بيطلب إعارة النجم الويلزي لمدة موسم، وإدارة ريال مدريد بتوافق على إعارته مجانا على إن توتنهام يتحمل الجزء الأكبر من مرتبه السنوي اللي كان حوالي 31 مليون باوند. ولأن إريك لاميلا كان بيلبس الرقم 11 مع توتنهام، بيل بياخد التيشيرت رقم 9 وبيرجع يلعب مرة tانية في أكتر نادي جمهوره بيحبه.
ويوم 1 نوفمبر بيل بينزل كبديل وبيسجل هدف الفوز ضد برايتون علشان يكون أول هدف له من ساعة ما رجع توتنهام. وبعدها بشهر وتحديدا يوم 3 ديسمبر 2020 بيسجل هدفه رقم 200 في مسيرته في تعادل 3-3 ضد لاسك في الدوري الأوروبي. في فبراير 2021 بيل كان في أفضل حالاته لما سجل هدفين وصنع هدف في فوز كبير 4-0 على بيرلي. وفي شهر مارس بيكرر تألقه وبيسجل هدفين تانيين في فوز 4-1 على كريستال بالاس، وبالهدفين دول بيرفع رصيده ل6 أهداف في 6 ماتشات. ويوم 2 مايو 2021 بيل بيعمل إنجاز جديد وبيسجل هاتريك في فوز 4-0 ضد شيفيلد يونايتد علشان يكون تاني هاتريك ليه في الدوري الإنجليزي وأول هاتريك من ساعة ما رجع توتنهام. وفي آخر يوم في الموسم يوم 23 مايو بيل بينزل كبديل وبيسجل هدفين ضد ليستر سيتي اللي بيقود بيهم الفريق لفوز 4-2 اللي ضمن لتوتنهام المركز السابع وتأهلهم لدوري المؤتمر الأوروبي. رجوع جاريث بيل لتوتنهام كان مليان لحظات سحرية وأكد إن هو لسه واحد من أفضل اللعيبة اللي مروا على تاريخ النادي. وبتنتهي الإعارة وبيرجع بيل مرة تانية للريال والموسم الأخير معاهم موسم ريال مدريد بيكسب فيه الدوري ودوري الأبطال، لكن جاريث بيل كان بره الحسابات تماما سواء بسبب الإصابات أو كان موجود بس فضل على الدكة. وفي شهر مايو سنة 2022 وكيل أعماله جوناثان بارنت أكد إن بيل هيمشي من الريال مع نهاية الموسم. وبعدها بأيام وتحديدا يوم 1 يونيو بيل بنفسه بينشر رسالة مؤثرة على تويتر بيشكر فيها النادي والجماهير على الرحلة الطويلة اللي عاشها مع الفريق. والرسالة كان مضمونها إن النهاردة أنا بختتم فصل استثنائي من حياتي. شكرا لريال مدريد والزملاء في الفريق، شكرا للمدربين والجمهور، لقد صنعنا ذكريات ستبقى معي للأبد. وفي يوم 27 يونيو بيل بيقرر إنه يخوض تجربة في أمريكا من بوابة فريق لوس أنجلوس FC، والنادي بيوقع مع بيل عقد لمدة سنة. ورغم إن مشاركاته كانت قليلة معاهم إلا إنه كان حاضر في اللحظات الحاسمة، وبنشوفه بيسجل جول التعادل في نهاية الدوري الأمريكي في الدقايق الأخيرة من الشوط الإضافي الثاني علشان الماتش يوصل لضربات الترجيح، وفريق لوس أنجلوس بيتوج بالدوري الأمريكي لأول مرة علشان جاريث بيل يدخل تاريخ النادي من أوسع أبوابه. وبعد ما أنهى مهمته بنجاح يوم 9 يناير سنة 2023 وبعد المشاركة التاريخية لويلز في كأس العالم 22 لأول مرة من 64 سنة وتسجيل بيل لهدف قدام المنتخب الأمريكي في المجموعات، بيل في سن ال 34 بيعلن رسميا اعتزاله كرة القدم وبيحط حد المسيرة بلا شك كانت ممكن تكون أفضل لولا الإصابات الكتيرة، لكنها برضو كانت مسيرة مميزة وأي لاعب يحلم بيها. الهداف التاريخي لمنتخب ويلز ب40 هدف والسبب الرئيسي في تأهل بلده لنص نهائي اليورو، بطل التشامبيونز ليج 5 مرات وبإجمالي 19 بطولة في مسيرته وأكتر من 200 هدف و150 صناعة، غير اللحظات المميزة اللي هتفضل في التاريخ مربوطة دايما باسم جاريث بيل. تباغ الوقت المتبقي يا بيل في مثل هذه الأوقات كان حاسما. بيل يلعب